السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزبناء ديالنا الكرام، مساء الخير. الناس اللي عندهم 3000 درهم، الناس اللي عندهم 3000 درهم وتيقلبوا على حاسوب في المستوى يمكن لك تقرا به، يمكن لك دير به شوية ديال ال design، دير به du e-commerce، دير به la formation en ligne. اليوم الاخوان جبنا لكم هذا الحاسوب هذا ال HP في ال EliteBook. كنهضروا الاخوان على HP EliteBook PC en aluminium 840 G6 i5 في 8 génération ب 16 جيجا في la RAM، ماشي 8، 16 جيجا في la RAM DDR4 256 جيجا SSD في le stockage. Un écran الاخوان ديال 14 pouces full HD IPS، عندكم كذلك l'empreinte digitale، un PC en aluminium. وتنهضروا الاخوان على ال PC avec le nouveau logo. وهاد النقا الاخوان علاش كنهضر لكم على هاد النقا. جميع السلعة اللي كاينه نقية. زائد الاخوان اننا كنديروا le test كما راكم عارفين، حمزة تك راه كدير le test الاخوان. 14 points de contrôle، tout est testé، les charnières، la peinture، ال clavier، الكاميرا، اي حاجة كنتيستيوها قبل ما تيتم البيع. العدد قليل الاخوان، اللي بغى يتواصل معنا في اقرب وقت. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع مسجد ديال محمد السادس. تواصلوا معنا عن طريق الاتصال الهاتفي ولا عن طريق الواتساب. يمكن لكم كذلك ديروا la commande في الموقع ديالنا hamzatech.ma. السلام عليكم.